الصديق محمد عبد المنعم الكاروري عن identifying problems worth publishing، او هنتكلم برضه عن collaborative paper writing. دكتور محمد الكاروري في جامعه الخرطوم، كليه الهندسه، كان بتاعت الشهادة السودانية سنة 93، وعمل PhD في جامعه شيفيلد في انجلترا، التخصص بتاعه grid computing. ليه ولا معي؟ تفضل. خلونا اسف المايك. طيب، شكرا جزيلا دكتور انور. الحقيقة انا من اشطر الناس اتوقع اللي مروا عليهم في الفترة دي، لانه قبل دقيقتين كنت تحت الشهادة السودانية، هسه الجيل الثاني. ده upgrade سريع كده ما دام جيت هاي. طيب يا جماعة، السلام عليكم ورحمة الله. I did write a few papers in my PhD and after working as a postdoc. I'm mentioning one of them here actually. And I did do some reviews for the IEEE SMC journal, so I know a few things about the other side of the story as well. طيب يا جماعة، شكرا لمساهمتي بالإنجليزي إن شاء الله، عشان ما تقولوا صورة طاشة خالص. ها؟ طيب يا جماعة، السلام عليكم. الموضوع بتاعنا combination من موضوعين، وال presentation هنا ما كثير، لكن أنا أميل للكلام المباشر أكثر. ال combine الموضوعين هم identifying the problems وال collaborative paper writing في شنو؟ في الموضوع بتاع evolving science. وقبل ما نخش في ال outline بتاعنا، انا واحدة من الاسئلة المميزة لما جيت انا جيت البلد دي على جيت من بريطانيا سنة ونص، كنت بسال انه من اين ياتي العلم؟ اللي هو ده السبب بتاع evolving science. فكان دي طريقه كويسة اني اعرف الجنسية بتاعتك سوداني ولا ما سوداني. لانه غالبا ال science بيجينا، اذا انت سوداني بيجيك من الكتب، بيجيك من الانترنت، بيجيك من مصدر ما خارجي، وغالبا لو ما انت سوداني، جايز انا ما جربت الدول الغربية لكن الاوروبيين دائما الاجابة بتكون من هو بيفكر وبيعمل integration لعلم كتاب ثاني وثالث والى اخره، زي انه somebody produce العلم، في زول بيجي، نحن عندنا في زول بيستورد العلم. فدي معيار كبير لنا من عدد من العوائق اللي حنشوفها عندنا هنا. واول حاجة في ال presentation بتاعنا هيكون المشكلة بتاع شنو؟ ال communication او ال publishing. السؤال ال publishing، نتكلم عن ال publishing، الغرض شنو من ال publishing؟ نخلي الكلام الكبار بتاع انه والله يا بروفيسور ولا الى اخره. Publishing is a way of communication، الطريقة بتاعت شنو نوصل معلومة لزول ثاني. يعني انا لما اقول داير اعمل publishing معناها داير اوصل المعلومة لفلان ولفلان ولفلان، جايز ناس معانا في الحلة، جايز ناس معانا في السودان، في السودان جايز نحن في الشرق الاوسط، جايز دايرين نبدا، وهكذا هي العملية. فالفكرة هي شنو؟ To share knowledge، اللي هو انه والله المعلومة اللي عندي تبقى عندك والمعلومه اللي عندك تبقى عندك. طيب، من الحاجة في نقطة مهمة جدا اللي هو شنو؟ انه اذا عندي مشكلة، ما طبعا مطمئن ان كلكم عندكم مشاكل. اذا عندي مشكلة وصلت المشكلة دي، ويفضل صح ولا يفضل انه تكون بحل، لو وصلتها لزول ثاني بفائدة. بس السؤال انه نوصلها لمنو؟ لل right audience، للزول اللي بيستفيد من المعلومات. طيب، الفائدة شنو؟ كلام نظري جديد شوية. اللي هو الفائدة انه القيمة بتاعتك بالنسبة للمجتمع تبقى اكبر. انا لما بقول للناس مشاكلكم ممكن تحلوها بالطريقة الفلانية والفلانيه، امشي للدكتور فلان كويس، امشي للحاجة الفلانية كويس، الكوبري لو ده تبني كوبري والله يا اخي امريكا عملوا كوبري زيه، لو ده تعرف حاجة عن الزلازل اليابانية وحاجه زي كده كويس. دي قيمة بقدمها للمجتمع بتاعي. برضه في فوائد مباشرة، يعني انا هسه بعد ما اقدم ال presentation بتاعي في ناس اكثر هيعرفوا مني، في فرصة انه شنو؟ انه تكون انا عندي فرص اكثر لما اتصلت مع ناس ثانيين، الكلام ده في. موجود. انا لو عملت الحاجه حيكون عرفت زول في امريكا، زول في بريطانيا، زول في الخليج، والسنه الجايه ان شاء الله في ورشه مجانا مشتركه. الحاجه الثالثه انت declare what you are looking for. دي حته مهمه يا جماعه. انا بفتش في شنو؟ ده سؤال مهم والناس ما تساله. يعني انا لو قلت لكم انا هسه عملت الحته بتاعت ال machine learning، معناها تستنتج شنو؟ والله انا زول ممكن اعمل شغل بتاع statistics، شغل بتاع الذكاء الاصطناعي في الحاجه دي. النتيجه بتاعتها شنو؟ النتيجه بتاعتها انه لو زول احتاج للحاجه دي ممكن يجيني، انا حكون واحد من الخيارات، وبالتالي معناها الناس هتكون عارفه انه انا عندي بقدر اشتغل شغل كويس اذا لقيت ال data. في زول حيحل لي مشكلتي، ما انا عندي مشكله. طيب السؤال، لو انا عندي مشكله وانت عندك مشكله، هل مجموعهم دائما مشكلتين؟ يعني هل نحن عندنا مشكلتين؟ ممكن يكون ما عندنا ولا مشكله. يعني الاكتشاف اظن في الفيزياء بتاع ال cosmic rays كانوا اثنين امريكان بيجي في نفس ال area تقريبا، واحد في الفيزياء منظم جدا وقالوا المفروض يكون في cosmic rays او في حاجه غريبه زي دي، كلام نظري جدا، عنده مشكله طبعا مثل الكلام. في نفس الوقت ده already هو بتاع اتصالات شغال له بشوف بتاع antenna، radio، capturing، دايما capturing اتصالات معينه، فعنده design كان دايما يجي يوصل له، دايما في radiation، دايما في اشعاع وما عارف جاي وين. فالحاجه بتاعته دي بايظه، دي ما بايظه، دي شغاله المشيات، لكن مش الموضوع شغال. اخونا عنده مشكله، اخونا عنده مشكله، كل الحصل اسمه سيطوا لبعض، طلعت ال paper والله الزول ده عمل شغل النقطه، ده عمل شغل. طيب ما في المشكلتين في تمام يكون دي المشكله مباشره. يبقى في الكلام ده كله شنو؟ الحاجه المهمه اول شيء انه تعرف ال audience، تعرف الناس. انا اللي قلت شنو؟ قلت كل المشكله المفروض توصلها للزول اللي بتاع right audience. كده انت بتعرف ال right audience. بالمناسبه خلاص حلينا المشكله بتاعت ال publishing كلها. وانا بحب انبه، انا جاي السلام مختلف شويه من الناس اللي بس، لكن اقرب للفيديو بتاع TEDx الاول، فاذا لقيتوا طلع قد يكون طلع مره ثانيه يكون احسن. الفكره انه اي حاجه تقريبا السؤال publish. يعني هل انا حنشرها في مجله بتاعت IEEE ولا في Nature ولا في Science، حاجه من الحياه الكبيره، ولا حنشرها في مجله محليه، وبالمناسبه مجلات محليه سودانيه في عدد من المجلات، انا بعرف مجله الجمعيه الهندسيه السودانيه مثلا. ففي عدد من الاتجاهات مثل دول publishing conferences، مؤتمرات، journals، مستوى على المستوى العربي، على المستوى الافريقي. فيبقى السؤال كله شنو؟ اذا انا قلت اكتب paper، اكتبها كيف؟ ارسلها وين؟ عندنا انطباع انه احنا لازم نكتب احسن paper في الدنيا واكثر حاجه عبقريه كويس، ونرسلها لاكبر مجله في الدنيا وخلاص عملنا فرصتنا، انا ان شاء الله حاطلع اينشتاين. يا جماعه السودان ما بيتحمل له 30 مليون اينشتاين، ولا السودانيين دايرين يطلعوا اينشتاين، ال publishing يكون شويه اروق. طيب الحته بتاعت ال publishing، publishing is communicating to your peers. ال peers دي مهمه لانه في ال paper لما يجوا يراجعوا يتكلموا يستخدموها peer review. Peer review قصدهم شنو؟ قصدهم انه والله اخي انا شخصيا مثلا ال research بتاعي كان في decision support systems، لما يجي الزول بتاع المجله الفلاني اللي قاعدين في paper عن ال decision support systems يقول خلاص عندنا دكتور كارولي بس الحاجه دي كويس، يقوم يقول لنا في اراء. يا جماعه ال peer reviewer بطبيعته الزول المراجع ما بصحح ليه؟ يعني ما هو احسن منك. هو peer يكتب معناه في مستوى ده واحده من اهم ال assumptions. يعني انا براجع ال paper وانا عندي راي والكلام ده ما بيشتغل كله، لكن هل المعيار، هل دي معلومه كلام جديد يستحيل نوصله لباقي الناس ولا لا؟ مش رايي طريقه تشتغل طريقه او لا. فيبقى الفكره بتاعتي ما عندي حاجه جديده فيها، بس راي مخالف، بس حاجه بالنسبه لل community بتاعتي تكون محتاجين انه يعرفوها. ال peers طبعا اذا انا بتكلم في مجال التعليم او ال profession، يعني المهندسين بيشوفوا في كذا، يعني الجمعيات الهندسيه، الاكاديميين بيشوفوا في الكتابه الاكاديميه. طبعا في نشر في ال standard دي لو ده نشر جنرال، لكن ما موضوعنا هنا الورشه. ثاني رجعنا في شنو؟ في ما critical في موضوع ال publication، critical الموضوع بتاع شنو؟ بتاع ال audience. طيب الكلام ده. بسرعة جدا، انا قلت يكون في مشاكل تستحق ال publishing، لانه زي ما قلنا اي مشكلة تستحق ال publishing. وليه اي مشكلة تستحق ال publishing؟ لانه your problem is different، مشكلتك مختلفة من مشكلة الزول الثاني. يعني مشكلة السودان ما حيحلها مثلا صندوق النقد الدولي. ليه؟ لانه هو ما عنده experience exact مع السودان. عنده experience هيحاول يعمل لها adaptation على السودان. انت احسن منه، جايز تكون عارف المواضيع بالنسبة للنظام الاقتصادي. ممكن يجي اسهل له بكثير من يجي زول من برا يحاول يفهم انت مشكلتك شنو، انت ما قادر تتعاون معه. طيب، يبقى اذا عندي مشكلة، الحل امشي بأبو. في مداخل سهلة، بس هنا في السودان ما موجودة. واحدة من المداخل السهلة انه to integrate approaches from different fields. يعني يكون عندي مجال، انت عندك مجال، تيجي تحكي لي المشكلة في مجالك، اقول لك يا اخي الحاجة دي تشبه شنو؟ تشبه الحاجة الفلانية في مجالك. او يا اخي انت عندك مشكلة داير لها statistician، انت في كليه التطبيق مشيت لو انت عملت دراسة بتاعت ال statistics مع واحد في الرياضية مثلا او في كليه بتاعت الحساب البلدية، كويس؟ وهو يقدم العلم، انت بتقدم العلم. تبع نفس الفكرة دي، transferring the knowledge across communities. دي بس انه والله في معلومة عند الناس فلان الفلاني، عندنا ما ادونا ليها او وصلوها لهم. واحدة من اطرف الحاجات في ال field بتاعنا في ال machine learning، ناس mathematics عملوا شغل ممتاز جدا ومحترم جدا، حاجة اسمها Gaussian process. الكلام ده في التسعينات. طبعا معلومة شنو؟ شغل محترم ممتاز وفرحان له جدا، لانه كان واحد من طريقتين مهمات جدا في شنو؟ في ال field بتاعنا، اكتشف في التسعينات، لحد ما اكتشفوا انه ناس الجيولوجيا شغالين في الستينات، غير مثلا الرياضيات الجيولوجيين فاتوا. فبعد ذلك في ماجا وفي والله اكتشفوا موثق رياضيا اكثر، بس ال community مختلف. لكن ده واحد في الجيولوجيا عنده مشكلة خطره كده، شوية ال math عملوا اخر ديل عندهم اكثر. طيب يا جماعة، الحتة الاخيرة دي كويس عندها علاقة بالفهم، لكن مجرد انك تتعرف على المشكلة الصح او انت تعرف المشكلة الصح، دي خطوة جيدة جدا. دي عشان كده ناس الرياضيات بيتعبوا في الموضوع، لانه عندهم رياضيات كثيرة لكن ما عارفين المشكلة بتاع الجيولوجيا، بس فإن عنده مشكلة يمشي في هذا اسرع بكثير من شنو؟ من بتاع. الحاجة الاخيرة في ال writing papers، وانا بعتبر ده المستوى ده، لو انت خبير في مجال معين بالنسبة للناس الكبار وكده، ممكن تعمل لك review عن مجال معين كان يكون paper مستقل. ده طيب يا جماعة، عندنا شغالين شنو؟ مشكلة هنتكلم الجزء الثاني عن شنو؟ عن ال collaboration. ال collaboration هنا فضلت انه شنو؟ انه اتكلم لي عن كيف التجربة انا اشتغلتها ك postdoc researcher، كنت في الشركة او كنت في جامعه الشكل بالتعاون مع شنو؟ مع GlaxoSmithKline. عندنا كده هنا واضحة فيها حاجتين مهمات. الحاجة المهمة الأولى، ال paper دي يا جماعة من Journal of Chemical Information and Modeling. يعني للناس اللي عندهم write ال CV تحليل data، وانا خريج هندسة وشغل في الكمبيوتر، ده شغل بتاع شنو؟ بتاع ادوية، chemoinformatics. العنوان ممكن اقراه لكم لكن ما فاهمه كان انا ال second author. الكلام اللي جاي بتاع انه زول مسؤول عن ال paper، انا مسؤول، انا كنت متذكر الكلام ده مش هقول ايه، لكن الان في تعاون بين عدد كثير من المجموعات، كل زول بيركز على الجانب بتاعه كويس. ف التعاون برضه الحاجة الثانية المهمة اللي هي ما حتكون ظاهره دي، انه عندنا 12 author، 1 2 3 4 من information school في جامعه شيفيلد. واحد. ليه نحن محتاجين 12 author دي موجود؟ يعني اصلا الحصل شنو بيستحق له 12 author؟ كويس؟ فال title طبعا بتاع ال slide دي انه don't say too many authors. يعني دي ما المسالة انه too many authors، هي المسالة انه كل واحد في جاي يقدم شنو. في بروفيسور بيقدم العلم بتاعهم في اكثر من field، في chemistry، في systems engineering. يا جماعة، واحد ده paper بتاع الادويه. الموضوع بتاع ال systems engineering احنا ليه؟ ليه؟ انا systems engineer، الدراسة بتاعتي انه بس والله احنا الناس دي عندهم مشكلات في الشركات الادوية، ممكن يستفيدوا من الجانب بتاعنا. يعني ال specifics بتاعت ال paper دي لو اتكلمنا عن ال collaboration بتاعنا، انه ال problem هنا defined by the industry، وشركه الادوية عندها مشكلة معينة، ال solution in different disciplines. طيب، different disciplines شنو؟ ال 12 دول فيهم شنو؟ فيهم بيولوجي، فيهم chemistry، فيهم ناس اشتغلوا برمجة. كويس؟ يعني الاسهام بتاع الزول او الزولين كان عبارة عن software development. كويس؟ في اسهام بتاعنا احنا عن machine learning الى حد ما في ال context بتاع ال systems engineering. في pure mathematician دكتور نيكولا. كويس؟ في disciplines في النص، يعني تسمع ب chemoinformatics، تسمع ب computational biology، من الحاجات انا اهم حاجة يا جماعة في التعاون الحاصل شنو؟ التعاون ما صعب. كويس؟ عندهم المشكلة وعندهم جانب منها محدود. الكلام ده كان شنو؟ في ال chemoinformatics. كل اللي حصل انه انا والبروفيسور كاتب لما انا جينا لاحظنا انه الطريقة اللي بيستخدموا بها الحاجة دي واحدة من طريقتين لو قارنا الناس machine learning. طيب، نحن بنجرب الطريقة الثانية similar. بيبقى الشغل الكثير شنو؟ الشغل الكثير كل زول ممكن يساعد. انا قلت الفكرة دي، ما عندي ال knowledge بتاع الكيمياء عشان يخليني امشي والخط فكرة اي خطوة لقدام. تقيم مش بس انه الزول ليه فكرة ولا في فكرة او يتكلم عن والله الفهوم بتاعت هتقول كيف او مجرد فكرة يا جماعة. ما الفكرة ال machine integration، الزول بيشتغل software، الزول بيشتغل الى اخره، دي بدون حاجة. ممكن يا جماعة واحد فينا هسه في ال group ده يكون ما عنده القدرة القوية عشان يكتب paper. لو يتعامل مع زول يكتب هو ال paper بس وعنده الفكرة بتاعته، ده جزء من شنو؟ ده جزء من العملية بتاعت التعاون. فيبقى شنو؟ اول حاجة اللي بيتعامل بكمية من ال ان احنا بنرتب حلول integration. الخطوة الثانية من ال paper تجربتنا دي لازم نوصلها لباقي الناس، دي critical points. بعد ما في مشكلة ثانية، حكايتين كتابه ال paper صعبة والمشكلة صعبة والحاجات دي كلها صعبة. نشوف النتائج. النتائج حصل collaboration جوا الجامعة، تكلمنا عن two departments جوا الشركه. الثمانية اللي كانوا في different teams، من biological chemist، من computational chemist، الى اخره، بين المؤسسات دي. الحاجة اللي interesting الثانية يا جماعة، ال teams ready for further collaboration. يعني انا في بعض الناس في GSK وهم بيجوا ناس في جامعه شركه، بحيث انه طوال ممكن يتعاونوا، لانه التعاون فيه جزء social، يعني فيه جزء بتاع والله انا عارف فلان، فلان يعرف فلان، فلان. يعني من الحاجات الطريقة لو تابعت المؤتمرات متابعه في دول بيجي paper، بيقولوا لي ال paper ده مؤلفه فلان، يعني ناس جامعه تكساس اوستن، ناس ما عندهم مستوى في الحتة دي. فنحن في السودان ما بنشوف الاي، ما بنشوف انه هاي اخر social activity. فطبعا من الفوائد العملية اللي هو واحد كريس ووسر اخذ له PhD في المجال بتاع ال chemoinformatics. اهم حاجة اللي لسه في النقطة بتاعت ال PhD بتاعته انه الزول ده كتب paper بسهولة جدا. يعني هنا لما بنتكلم عن الزول بيكتب PhD ما كاتب paper، ما كاتب paper لانه المفروض يكتبها بحفظه. هناك الزول ده بيكتب، قاعدين في لازم نفر بيساعدوه، لازم تطلع له ال paper. يا جماعة، حاجة مهمة في ال papers انه almost ال 12 paper المستوى ال contribution equal. يعني انا ممكن اقول انه ال paper بالتحديد انا ما وهكذا. الترتيب بتاع ال papers، ال authors فيه عدد من الاراء، هنا الترتيب كان حسب ال priority، ال mathematicians تحديدا باعتبار alphabetical، حتى الحاجة دي معايا. المهم انه ال paper بيتعدل. طيب يا جماعة، النقاط دي هي النقاط ال critical، هذا التناول السمري بتاع الموجود. نمرة واحد، science is collaboration. يعني بس المرتين الجملة دي وجيت قلت والله يا دكتور كارول قال science is collaboration، مشيت خلاص. انا بالي لكم ليه collaboration؟ انا احنا عندنا فهم ال science. جينا برا من برا، انه ال science لازم عندها عبقري في الرياضيات الى اخره، انه ال science ابدا، ال science انه انا اتعامل مع دكتور فلان، مع دكتور فلان، مع طالب وفلان. يعني انا حتى كنت هطرح لكم challenge، انا ما اعرف دكتور عمر يسمح له ولا في النهايه. لو اداني 5 دقائق قريب النهايه، ده واحد من ال audience يسلم problem شخصيه، problem عمليه، problem في الشغل الى اخره، ويديني انا 5 دقائق ده هطلع فيها outline بتاع paper بغض النظر عن المجال، بس عشان تتخيلوا ال problem النهائيه ممكن نخليها للنهايه لو فضلت. الله يعلم. طيب، science is collaboration. Finding problems is easy. ما في زول في السودان يستفيد اللي ما لاقي problem. ده لازم ما نقول. Find solutions is easy with the right team. لو تتصل منه، تسال منه، لو اشتغلت بنفسك بس وعدد الادويه كلها وعارفين الادويه كلها دي كده، انت بتقدر تصل لل solution. العباره الاخيره دي برضه عشان في ما بعرف انجليزي، serendipity عباره عن ايه؟ شنو؟ عباره عن مدى الجاهزيه، مدى انه الحاجه كده صادفتك، كويس؟ اللي هي انك انت جاهز. العباره الاخيره دي chance favor the prepared mind. الموضوع فيه chance، الموضوع بتاع ال research، لكن لو انت كويس ده كده مساله رياضيات عبقريه وانت ما قريت في الرياضيات اصلا، هل هيجي ماشي قدامك؟ انت ما هتعرف. يعني والله يا اخي احنا قاعدين، انا زول ما قاعد في الكيمياء، الحاجه يكون علاجها بقرض مع جنزبيل، وانا اتعالج بالحاجه دي وما اعرف انه الحاجه خدتني ولا امشي ابيع عليها DSA. عشان كده الزول شنو؟ بيقوم بكده، بيبقى عالم فيه، بتعمل research في كده، ده حتى شنو؟ يجيبوا ال innovation بتاعت انه بيبدا يخترع حاجه جديده، لانه الحاجه الجديده اصلا الى حد كبير هي صعبه، لكن لزول في الدول العالم. طيب يا جماعه، دي حته بس بدايه الموضوع، وارجو ان واحد فيكم يكون عنده مشكله عشان نعمل الموضوع ده قريب النهايه. شكرا جزيلا. شكرا دكتور هاروني. الصراحه طبعا بنتناقش مع بعض طوال في الفيسبوك، بيديك الحياه الصعبه بتخليك تقعد تفكر بتاع، فصاحبوه في الفيسبوك استفيدوا كثير. انا كنت جاي معي علمك.